الا ما بغيتيش تعرض للنصب عن طريق السماوي تفرج في هذا الفيديو. في ال10 سنوات الاخيرة ولات واحد الظاهرة شائعة في المغرب اللي هي النصب عن طريق السماوي. كاين جوج طرق باش كيتم النصب عن طريق السماوي. الطريقة الاولى باستخدام التهكير الذهني او التنويم المغناطيسي غير مباشر، وفايت درت محتوى فيه بزاف ديال الحلقات على هذا الموضوع هذا اللي ترجع ليهم، واللي غنلخصها لك في ثلاثة ديال الاشياء اساسيه. حاول تبعد من الانسان اللي كيكرر الهضرة بزاف ديال المرات، ما تخلي حتى شي واحد يقيسك، وديما خلي مسافة الامان بينك وبين داك الشخص اللي قدامك، وبعد من اي شخص غادي يجي وغيبقى يقول لك انت عندك وعندك وعندك. ما كيكونوش قاريين التهكير الذهني ولكن تيكونوا حافظين الخطوات. والطريقة الثانية عن طريق استخدام واحد المخدر كيتم التهريب ديالو من كولومبيا واللي سميتو سكوبولامين. يعني الحاجة اللي تيديروا هذوك الناس هما انهم كيديروا واحد شوية ديال المخدر في يديهم ديال سكوبولامين اللي تيكون vraiment مجهد، وتيجي عندك تيقيسك في راسك، automatiquement كتستنشق داك المخدر، كيهاجم لك النواقل العصبية ديالك في الدماغ، واللي تيخليك انك اي حاجة تولي تقول عليها كيبقاش عندك المنطق في الدماغ ديالك، وتيخلي الذاكرة تمشي بواحد الشكل مؤقت.